كان لازم نزور هالمطاعم الغريبة في أضنا. حاليا بدنا نجرب أكلات غريبة. اوكي، احنا اكلنا الاكلات اللي شفتوها هاي الى الان، هسه بدنا نجرب اكلات غريبة. خلصنا الاكلات المتعارف عليها، هسه بدنا نجرب يعني اكله زي الفوارغ والكرشات. ممبار اند شردان، وهاي الأكلة مشابهة لأكلة عندنا بفلسطين والأردن. هسه هذا يا اخوان اغرب اكله في العالم. الشردان عندنا منها موجوده بفلسطين يا اخوان. الفوارغ فوق القطر. يلا هاي هي شردان. عندهم ثقافة زي ثقافة اليابان، الواغيو بيف في اليابان. مش بيكون الشيف هيك موجود بالنص وحوالينه الكاستمر؟ هون نفس الثقافة. شو Ciddi ol biraz. هون الأكلات والناس كلهم حوالينه قاعدين بياكلوا. Bu tereyağlı mustari. Adı bumbar mı? Bumbar. بومبار، Evet. هاي اسمها بالتركي بومبار، ولكن نفس الفوارغ والكرشات عنا. يا سلام. Adana. Meşhur Ali Baba. شردان علي بابا، اسم محله علي بابا. Evet, isim Ali Baba. تمام. Spicy. سبايسي. I'm scared. No, don't Buyurun. scary. انا اكلته قبل هيك يعني. Buyurun. بعدين امي حكيت لازم تتاكد من المطعم عشان هاي الاشياء يعني مناطق حساسه هاي، فلازم تتاكد مطعم يكون نظيف، مش من اي مطعم تاكل. ستي الله يرحمها كانت تعملهم. İyi de. هي شكلها غريب جدا بخوف، بس بيحكوا انه طعمها زاكي. واللي هي امعاء الغنم يا اخوان، الكرشات. وهاي جاب لك ايش؟ لبن العيران. ستومك رايت؟ هاي المعده الصغيره تاعت الخروف يا اخوان. How can I eat this? How can I eat this? في الأردن I وفلسطين cannot. بياكلوها. المطاعم هاي ما بتفتح إلا بعد الساعة 5 بالليل. only at night. people ما بياكلوها قبل 5. مش عارف إيش السر. أوكي، هسه حاليا راح نجربها. جواتها رز يا إخوان الأمعاء، فهمتوا كيف؟ يعني ما في إشي غريب. ولكن بتحط طبعا الشغلات هاي، البهارات والحار. يعني هم بيفتحوا الأمعاء وبحطوا فيها رز، زبدة مع رز بحطوا فيها. تمام يا إخوان. Elle iniyor değil mi? بسم الله. هسه راح يطلع منها رز. Koyuyor musunuz bunu? Yok, tadını kaçırır. Değil mi? One sheep and one sheep. هو ذكي يا اخوان، بس مجرد التفكير فيه ما راح يخليني اقدر اكمله. كنا ناكلها زمان بالبيت عادي زمان، مع الكوسه والورق العنب والاشياء هاي. يعني هون بتحس مختلف الوضع غير لما يكون من البيت يعني. Look at me. I eat. خلص اطرق. بخوف، بس والله يا اخوان لازم تجربوه لو مره في حياتك، فعشان هيك لازم انهي الحلقه هون وما اكمل خلص. لسه في مصارين هاي، ما اعتقد راح اكلها. Let's go. Why you don't eat? You gonna eat it. No, you can eat. You want chai? شاي يسن. في الحلقة الماضية ركزنا على كباب أضنا، صورة كباب. وسافرنا خصيصا من اسطنبول إلى مدينة أضنا عشان نجرب الكباب. اليوم راح نتعرف على مدينة بتبعد ساعتين فقط من أضنا، مدينة غازي عنتاب يا اخوان. وهاي المدينة هي عاصمة البقلاوة والكنافة في العالم. 2.5 ساعة من هون. بيحكوا إنه دائما بعد الأكل لازم يكون في حلا، فبدنا نسوق عليها. اسمع، هاي الجولة المستحيلة اسمها. حول تركيا، ما راح نخلي اشي في بالكم. اليوم راح نصلي في تري موسك. 30 سنة يا اخوان، شايفين هذا المسجد؟ 30 سنة، مسجد من شجر. يعني احنا شفنا تري هاوس، بس تري موسك تخيل المبنى كامل مغطى بالشجر، المأذنة كاملة 30 سنة وهم بيزرعوا فيه. نحن رايحين على عاصمة البقلاوة والكنافة في العالم. بس اعطونا اللايك واشتركوا بالقناة لو سمحتوا. نافع الفحم في مدينة عنتاب، عاصمة الكنافة والبقلاوة. هاي المدينة. طلع تستك حلبي. جربناها باسطنبول، ولكن هسه حاليا احنا
كل اللي في اسطنبول مش اصلي، احنا جينا عند المدينه الاصل اللي طلعت منها هاي الكنافه. تخيلوا قدامك هون كل مدن تركيا بيجيبوا من هاي المدينه من عنتاب اوريجينال. Definitely original. لما تسمع غازي عنتاب يا اخوان على طول يجي يخطر ببالك هيك مسحه كنافه. What? Yani fıstığın It's about butter. بقول لك السر في الزبده. burger künefe. بقول لك هاي برجر كنافه. طبقات لنا. نايس. اوكي حاليا يا اخوان احنا في اشهر مطعم للكنافه في غازي عنتاب، ورحنا عند واحد كثير مشهور وهسه قاعد ببني محل كامل للبقلاوه، كنافه بقلاوه. بس راح تفاجئكم هاي المدينه، راح تصدمكم. سقنا ساعتين تقريبا من مدينه أدنى لمدينه غازي عنتاب. طبعا قالوا لي بالتعليقات على انستغرام انه اذا بتيجي أدنى لازم تيجي غازي عنتاب، يعني بصيرش، يعني اذا انت شايف انه أدنى افضل مدينه للاكل لا انت بتكون غلطان، في مدينه افضل منها ساعتين بالسوق منها. بقول لك في 35 نوع من انواع الكنافه وهاي واحده منهم. كل محل بيختص في نوع. شوف فن، هذا فن يا اخوان، ارت يعني اذا قاعد بتشوف. Hangisi? حاليا هاي الكنافه راح نجربها، وبقول لك لازم حليب معها. ليش؟ لانه الحليب بيساعد، يعني بيساعد انك تاكل اكثر. This is the best one. This is ice cream and this one is peanut. وهاي فيها ايس كريم. بقول لك طلع كيف بيعمل ايس كريم مع الفستق الحلبي. غير هيك هذا الحلو في الموضوع انه بيعمل لك الفستق هون قدامك وبحط لك عليه ايس كريم. Make it this. هذا المكان مش مناسب لجميع الفئات يا اخوان. مخيف يعني بكل زاوية بالشارع في محل بقلاوة وكنافة وكل واحد أذكى من الثاني، يعني تنصدم. يعني لما هاي كلها تنبعت لإسطنبول تمام ما بتكون فريش زي ما أنت جاي تاكلها من هون من غازي عنتاب. يعني احنا هون كمان ساعة ونص، ساعة بالسيارة من حلب، احنا على الحدود. فهمت كيف؟ حاليا راح نحاول نشوف ناس بيعملوا بقلاوة على الحطب، بيحكوا انها شهيرة جدا هون. راح نبدأ بهذا المحل اللي اسمه إمام، مشهور جدا هيك، عتيق المحل هذا. فهمتوا كيف؟ هذا دائما مليان والناس هون برا قاعدين طول اليوم، ولكن احنا جينا في وقت ما فيش فيه حدا. وغير هيك انتوا عارفين الافكت اللي صار بسبب الكوفيد 19. I don't wanna be fat. هيك تبدأ يومك، هيك بيستقبلوك. شوف اللون الأخضر كيف هو المسيطر على الجو. يعني بقول لك هون ماخذين ثقافة الأكل هون. 90% من الحلويات والثقافة هي أصلا عربية. فهمتوا كيف؟ نعم. هون بتنعمل، هون السر يا اخوان في المصنع هذا. شفتوا كمية الناس كل يوم الصبح زي هيك، عدد هائل هون، كلهم بيطلعوا على الطابق الثاني. وشفتوا الإجراءات كيف بالأول بالعجين بيشتغلوا تمام، الطحين في كل مكان طبعا ما بتقدر تتنفس. طلع هون حطوا الزبدة تمام مع زيت الزيتون، فعلى طول بتنتقل على الغرفة الثانية. بعدين بيظبطوا الصحن زي هيك وبحطوا عليه الفستق وبحطوا عليه الأمور. شوف هذا الصحن كامل، هاي صحن بقلاوي. هسه كمان شوي بروح على الفرن، بعدين بتقطع، أو قبل ما يدخل على الفرن بتقطع زي هيك. طلعوا هسه جاهز للفرن. واخر اشي بيجي واحد بفحصها يتاكد من سلامه كل اشي تمام. وطبعا هاي عشان ولا نقطه شعره تنزل على البقلاوه.
اوكي يا اخوان، هيك نهاية الحلقة. رح ننهي الحلقة هون. تعبنا من البقلاوة. احنا لازم نروح على المطار نلحق قصة الطيارة. احنا جينا أضنا وجينا غازي عنتاب فقط للأكل. إن شاء الله عجبكم الفيديو، وإذا بدكم من الفيديوهات هاي أكثر احكوا لي تحت في التعليقات، ولا تنسوا اللايك والشير في كل مكان. اعملوا شير يا اخوان. يسعدكم. السكر عندي ارتفع كثير. سلام.